واضح هو المحل. Recording is on. هو راهو في الحقيقة في الفورماسيون بالنسبة لي أهم حاجة هي راهو لي كيستيون نتاعكم انتم لي بيزوان نتاعكم انتم. ما نجموش نشوفوا كل شيء معناتها في اون فورماسيون. دونك بلوس انتم تسألوا حاجات حتى اللي يجي في مخاخكم الكل بلوس نجموا معناتها نستفادوا راهو في اون فورماسيون. دونك il faut qu'une formation soit interactive. Et voilà, كان عندكم des questions مرحبا. Merci Mohamed, moi, je trouve que c'était très clair, franchement, merci. On Ok. passe à Jinène et après sûrement ils doivent avoir des questions. On va expliquer comment ils doivent pitcher, donc je pense qu'il aura plus de questions sur ce point, j'imagine. En fait, qui les hommes ils partagent l'écran en lien. Partagez, vas-y Jinène, c'est à toi. Mais donc, merci beaucoup Mohamed على المجهود اللي عملته البرزنتاسيون حلوة يعطيك الصحة. est-ce que l'écran تاعي قاعدين نشوفوا فيه c'est bon؟ Oui. كنت حاب حل D'accord, باهي. كنت حاب حل الكاميرا نتاعك شوف شو ما يحلوا الكاميرا. باهي. Après la présentation, Parfait. démonstration. Après la présentation, باهي d'accord. هكا c'est bon؟ C'est bon, ouais, شوفوك. Oui, ça va. D'accord, باهي c'est super. باهي دونك تو باش نتعداو للبارتي الثانية اللي هي ستركتور تاع البيتش. معناها البيتش شناهي لازمكم تحطوا فيهم البريزونطاسيون اللي كان يحكي عليها محمد اللي نتوما باش تحكيو فيها وكل. دونك اش لازم يكون في السلايدز تاعكم اللي باش تحطوا. دونك اون برانسيب اول سلايد تكون هي ان انترو سلايد معناها انتروداكشن. دونك تنجم تحط باغ اكزومبل اللوغو والسلوغان تاعك. كان عندك لوغو وسلوغان سينون جوست تنجم تحط ديما الاولى ديما السلايد الاولى انتروداكشن تحط فيها دو بريفيرونس حتى بالباوربوينت ولا بالكانفا ولا باي اوتي انت باش تستعملوا تحط ان introduction slide كما قلت. حتى you create a very simple logo معناها تحط اللوغو تاعك والسلوغان. وتنجم كان عندك فيزيون اللي هي الجمله باغ اكزومبل الفيزيون للبروجي تاعك ولا البروجي تاعك علاش انت عملته ولا عندك هكا جمله ديما انت تقولها على البروجي تاعك كيف زاده تنجم تحط باش هكاك او موان العباد ياخذوا فكره جينيرال على هما شنيا باش يشوفوا في وسط البيتش هذاك. دونك the vision تنجم تحط the vision اللي they think of the slide as your first impression. دونك هي ديما السلايد هذايا الاولى باش تكون the first impression اللي انت باش تحطها على العباد عند العباد اللي باش يشوفوك. دونك هذاك علاش de preference you can use your branded images to introduce the word to your company or product and you can also put your logo ولا slogan. فما عباد كان عندها تحب تحط تصويرة البرودوي مع انه انا ما ننصحش بها برشا الحقيقة على خاطر بعض البرودوي عنده سلايد اخرى. دونك دو بريفيرونس يتحط اللوغو والسلوغان وكان عندك الجملة تاع الفيزيون تاعك تنجم تحطها في ديزاين مزيان ويكون سامبل دو بريفيرونس ويكون هكا بروفيسيونيل. باهي دونك هذا السلايد الاولى اش تحطوا فيها الانتروداكسيون. من بعد تحط البروبليم سي ليجيتيم سي لوجيك سي كو باش تحط البروبليم اللي انت تحل فيه. c'est-à-dire que ما نعرفش ناخذوا اي اكزامبل تقول انا this is the problem that I'm trying to solve. معناها تحط البروبليم اللي انت قاعده تحل فيه. باغ اكزومبل تنجم تحط تصاور تنجم تحط بيج نمبرز تنجم تحط جراف تنجم تحط اي حاجه عندها علاقه بالبروبليم هذاك. كيما زاده تنجم تحط جمله تقول I'm solving this and this and this. Donc هذا le problème. So what's keeping your audience up at night? Layout your setbacks or obstacles affecting your audience today. So it's like معناها تحط par exemple البروبليم اللي انت تحل فيه بالحق بروبليم كبير وعنده قيمه حتى ولو انه العباد ما تشوفش في نفس النظره اللي انت تشوف فيها. ما انت لازمك بالحق تقول لهم راهو البروبليم هذاك كبير. كيما قلت لكم تنجموا تستعملوا تصاور شوكون تنجموا تستعملوا نمبرز تنجموا تستعملوا ستاتستيك دو بريفيرونس هكاكا وتنجموا تحطوا زاده جمله تعبر على البروبليم اللي نتوما تحلوا فيه. دونك سي زاده لوجيك انه من بعد البروبليم باش تحطوا سوليسيون.
دونك تقول ايه البروبليم هو هذا وهذا وهذا وهذا، وهذه هي السوليسيون اللي انا قاعد نحل، اللي نقدم فيها للعالم سوليزون ولا ليكم انتم كاودينس على البروبليم اللي انا نحل فيه. دونك سي نورمال سي كو باش تقول باغ اكزومبل السوليسيون تاعي انوفيتيف على خاطر باغ اكزومبل نستعمل تكنولوجي، سوليسيون تاعي انوفيتيف على خاطر رابيد، على خاطر اي حاجه معناها دو بريفيرونس زاده في السوليسيون تاعك هوني تقول علاش السوليسيون تاعك احسن من غيرها. زاده كيف كان عندك تصويره ولا جراف ولا نوم ولا ما نعرفش اي حاجه تعبر على السوليسيون، سينو تنجم تحط جمله سي كيف معناها سينو زاده تنجم تحط باغ اكزومبل هكا اختصار للفكره بتاعك. اذا الفكره بتاعك برشا باغ اكزومبل لازمها شرح ولازمها كلام، دونك تنجم تلخصها هكا في باراغراف صغيره، والا تنجم تلخصها في الفيزيون اللي كنا نحكيو عليها قبل. دونك هذه سوليسيون. من بعد ما انت تقول على السوليسيون تاعك تحط زاده كان عندك تصويره برودوي والا السيرفيس اللي انت تقدم فيه. دونك نجم هوني تحكي على السيرفيس والا البرودوي اللي انت تقدم فيه. What does your product or company do? Explain your unique process and this slide stand out against your competition. Donc لهنا تنجم تقول في البرودوي بتاعك ولا سيرفيس تزيد تحكي عليه اكثر، تزيد تقول علاش هو خير، علاش هو اتس يونيك، شنو البروسيجر ولا البروسيس اللي انت تستعمله في البرودوي هذاك والسيرفيس. دونك هكاك غروسو مودو. باغ اكزومبل علاش البرودوي بتاعك خير من غيره، علاش البرودوي هذاك هو، علاش السيرفيس هذاك هو. معناها كان عندك تصويره بروتوتايب ولا ام في بي تنجم تحطه. من بعد تنجم تدخل في دي ديتاي اخرين كيما باغ اكزومبل ذا ماركت اللي انت تخدم عليه، ستادير الاندستري اللي انت تخدم عليها، كو سوا ما نعرفش فلاحه، ثقافه، ماكله، اي حاجه معناها روبوتيك، هيلث، اي حاجه معناها. دونك تحكي على كان عندك دي ستاتستيك ابروبو للاندستري اللي انت تخدم فيه. باغ اكزومبل تنجم تقول الاندستري هذايا ما نعرفش معناها باغ اكزومبل فيها انفستيسمون كل عام بالحجم هذاك، الاندستري هذايا كل عام جينيريت ماني بالاماونت هذاك. دونك تنجم تحط لهنا زاده اي ديزانفورماسيون تنفعك جي دي بيان كو تنفعك في البريزونطاسيون بتاعك. معناها اذا الاندستري بتاعك باغ اكزومبل برشا كبيره وبرشا فيها فلوس وانت باش تنفستي في الاندستري هذيا وهي فيها برشا فلوس معناها تجيب برشا فلوس كل عام، دونك حاجه تنجم تنفعك كان تحطها. مع انه زاده فما ساعات باش يقول لك it's hard to competition. وقتها انت وقتاش يظهر البوتنسيال تاع الانتربرونور. دونك the market, what does the future of your industry's market look like؟ معناها الفيتور تاع الاندستري هذيا اسكو هي اندستري قاعده ماشيه وتطلع، قاعده ماشيه وتطيح، قاعده ماشيه وشنيا. Use the research and current trends to explain what your fits in the marketplace. زادة تنجم تعمل هون كيما قلت لكم ريسيرش معناها lot of research. كان تحب تعمل باغ اكزومبل ريسيرش على جوجل تطلع برشا نمبرز ولا تعمل اناليز تاع المارشي بتاعك تنجم وتحطه في سلايد. دونك ذا ماركت والا ذا اوبورتونيتي سي كيف نجموا يتحطوا ديجا ميم سلايد، ما انا قسمتهم لكم على زوج باش نوضح لكم الفرق الصغير ما بيناتهم. دونك هوني انت تنجم تحط تو سكي تعرفوا على الاندستري معناها من بعد الريسيرش اللي انت عملتهم والبحوث العلميه اللي قريتهم والنمبرز اللي خديتهم من دي ريفيرونس باهين مش مضروبين على خاطر في جوجل نعرفوا اللي فما برشا دي باج ما عندهم حتى مصداقيه. دونك تنجم هوني تشوف انت لوبورتونيتي الصغيره اللي انت باش تلعب فيها في المارشي هذاك. تقول باغ اكزومبل في المارشي هذاك راهو فما بارتي صغيره مش قاعدين لاهين بها، فما نيد معين للكاستمرز هذاك مش قاعدين لاهين بيه. دونك انا نشوف في الاوبورتونيتي في المارشي هذاك في الحاجه هذيك. دونك تنجم تسميها ذا اوبورتونيتي. So اللي هي ديما لازم تكون it's related to your solution معناها. So with your solutions now on the table, it's time make the play. What is the benefits for your investors? Prove your worth. معناها كي انت باش تمشي باغ اكزومبل انفسترز ولا باش تمشي الكومبيتيسيون فيها فلوس، دونك
لازمك تقنعهم هوني في l'opportunité c'est que السوليسيون بتاعك راهي تنجم تجيب فلوس d'après l'étude اللي انت عملته بتاع المارشي. دونك هذايا الفرق ما بين المارشي وما بين الopportunity. دونك من بعد l'étude مارشي تشوف l'opportunity بزنس موديل والا لهنا الاكثريه باش نحطوا ذا ريفينيو موديل. شو معناها؟ معناها انت كيفاش باش تجيب الفلوس، انت هاو يو كان جنريت ماني. هذاك علاش اسمه ذا ريفينيو موديل. دونك هوني باش تقول explain how will generate enough income to sustain your company's growth or your product development. معناها هوني باش تقول لهم انت كيفاش باش تجيب الفلوس، والفلوس هذوكم السستينابيليتي تاع الكامباني تاعك، كيفاش البروجي تاعك باش يقعد يدخل فلوس باش تزيد تستثمروا في الديفلوبمون تاع البرودوي تاعك. دونك هل انه انت باش تاخذ كوميسيون، هل انه انت جوست باش تبيع برودوي وتاخذ عليه فلوس، هل انه انت بي تو بي ولا بي تو سي، ولا ما نعرفش انت تكري ولا انت انترميديير ولا انت كيفاش. معناها انت من الاخر لهنا انت كيفاش باش تجيب فلوس لا اكثر لا اقل. دونك تقول لهم كيفاش باش تجيب الفلوس the revenue model. من بعد هوني فما سلايد اسمها traction. جو بونس في السلايد هذايا مش الناس الكل تنجم تعملها، على خاطر التراكشن لهنا لازم معناها تعمل اي حاجه باغ اكزومبل سابقه. اش معناها؟ معناها باغ اكزومبل تحط لي نوم تاع العباد اللي يعملوا لك لايك ولا سبسكريبشن على السوشيال ميديا. مش كلنا عندنا سوشيال ميديا، مش كلنا بدينا ديجا نخدموا. دونك سلايد هذيا اللي هي اسمها تراكشن، الاكثريه تاع العباد اللي بدات تخدم عندها مديده. دونك يقول قداش عمل فلوس في الشهر اللي تعدى، قداش عمل فلوس في العام اللي تعدى، قداش النسبه تاع الجروث تاعو، قداش نسبه التطور، قداش زاد بيع من برودوي من عام لعام، قداش عنده من فولوور على السوشيال ميديا تاعو. دونك الاكثريه لهنا فما ينجموا يحطوها كان العباد اللي بداو يخدموا شويه، والا كان انت ما بديتش تخدم وتحب تحط السلايد تاع تراكشن، تقول باغ اكزومبل انا من هنا لعام نحب نعمل المونطون المعين الفلاني، نحب نبيع كذا وكذا، نحب يكون عندي كذا وكذا فولوور. دونك تنجم يا اما تعملها على حاجه في الباست في الباسي تاعك، يعني تحط دي نومبر انت عملتهم كيما ما نشوفوا لهنا achievements، تحط انت achievements والا كي هايلايتر الكيز انت عملتهم، والا تقول by 2021 ولا by 2022 I want to achieve this number for revenues، والا this number في الفولو عباد على الانستغرام، والا نحب يولي عندي ما نعرفش مليون 1000 ولا 2000 ولا 3000 كاستمر ولا اي حاجه. دونك تنجم تحط هذا في الفيوتشر بلي من خاطر ساعات جو بونس اللي تاخذوا نوتس وتكتبوا خير برشا، معناها على خاطر مش باش تلقاو كل شيء في الكتاب هذا. دونك بوتيتر تنسيو ولا تنجموا تعاودوا تشوفوهم على يوتيوب. دونك من بعد تراكشن تنجم تحط التيم معناها العباد اللي تخدم سيكو. دونك introduce your team using their headshots، دو بريفيرونس تحط لهم تصويراتهم هكا لحد، مش لازم تصويره كامله على خاطر انت باش تصغرها في البريزونطاسيون باش تجيك هكا صغيره. دونك جوست تاخذ هكا الهيد شوتس معناها راس ورقبته ويزي and the job titles وش يعمل معاك. دونك هو فاش قاعد يخدم explain how everyone collaborate together، قول كيفاش العباد الكل تخدم مع بعضها. And if you don't have a team yet، إذا أنت مازلت وحدك for example just you are a solo founder، نجم use this slide to tell your company's origin story. معناها for example هوني نرجعوا للستوري تيلينج اللي قالها محمد، قال العباد راهي ما عادش تقول هاي هلو ماي نيم از درشكون وراني نخدم وكذا وكذا. دونك انت من بعد في التيم نجم من بعد ما تحكي الحكايه الكل بتاع الستارت اب بتاعك، الستارت اب ايديا that you have، تقول والعباد اللي تخدم في هذايا الكل we are in a superhero teams، وانا الكوفاوندر وانا الفاوندر ويخدموا معايا زوز. والا كان ما عندكش تيم تنجم تحكي تقول I am the founder of كذا كذا and I got the idea from in a personal experience، وتنجم تحكي على your personal experience just في جمله، يعني مش لازم تعمل فقرة كبيرة، جوست في جملة تقول I got the idea from a personal experience. يا أما تحكي عليها في جملة، يا أما ما تحبش تقول تحكيها في جملة كما تحب. بي دونك هوني زادة تنجموا تحطوا سلايد أخرى اللي هي ال unfair advantages، يعني ال competitive advantages بتاعك اللي هما what makes you special
what makes this works, what are you insights. شو معناها علاش انت you are special، علاش الفكره بتاعك it is special، شنو ما الهايلايتس اللي عندك في الايديا بتاعك، علاش انت فكرتك خير من غيرك، علاش التيم بتاعك خير من غيرك، علاش السوليسيون بتاعك خير من غيرك. ستادير لهنا في السلايد هذايا دو بريفيرونس تاخذ زوج ولا ثلاثه حاجات انت بالحق تحسهم هذوكم هما اكثر حاجه باهيه في الفكره بتاعك ولا في الستارت اب بتاعك، معناها الفاليوز بتاعك، علاش انت بالحق خير من غيرك. so you can choose how will you outperform competition، معناها انت كيفاش في الكومبيتيشن خير من اللي موجودين في السوق توا، شنو هو اللي يخليك ديفيرون عليهم، وشنو هو what is your strongest asset. نجم your strongest asset is التكنولوجي اللي انت تستعملها، التكنولوجي اللي عندك ما عند حد، ينجم يكون التيم اللي عندك ما عند حد، ينجم يكون السوليسيون اللي عندك ما عند حد، ينجم يكون المارشي اللي عندك ما عند حد، دونك ينجم يكون حتى الفالور تاع البرودوي بتاعك اللي عندك ما عند حد. معناها دو بريفيرونس تفكر هوني في علاش بالحق انا خير من غيري، معناها ولا شنو ما الكومبيتيتيف ادفانتج اللي انا عندي على لو برودوي بتاعي. ينجم يكون على خاطر تو سامبلومون البرودوي بتاعك از سوشيال برودوي عنده امباكت جود امباكت في السوسايتي ولا جود امباكت في الانفايرمنت، معناها سو هذاك على هذاك كيفاش تنجم تخمم، معناها باغ اكزومبل ولا ينجم يكون الاكثر حاجه باهيه في الفكره بتاعك ولا البرودوي بتاعك سي قاعده تحل في مشكل برشا كبير، في مشكل العباد عمرها ما خممت فيه. باغ اكزومبل زيد هوني تنجم تحط سلايد اخرى اسمها ذا كومبيتيشن، اللي هوني تحط الكومبيتيتورز بتاعك في المارشي، ستادير كو باغ اكزومبل تقول انا نعمل في الحاجه الفلانيه وعندي از كومبيتيتور باغ اكزومبل ما نعرفش انا عندي شركه جديده بتاع ماء معدني وعندي الكومبيتيتورز بتاعي صابرين ومروه وحسن والمياه المعدنيه في تونس الكل، اما انا عندي حاجه بلوس عليهم ما نعرفش شنو هي. باغ اكزومبل نجم يكون عندي احسن تركيبه ماء، باغ اكزومبل كيما ايفيون هو احسن ماء في العالم على خاطر عنده احسن تركيبه ماء، دونك تنجم تكون هكاك باهي. دونك السلايد هذايا في شنو هي تنفعك انه تنجم انت تعرف روحك وين في المارشي، البوزيشن بتاعك. اذا فما اي واحد فيكم قاري بزنس اكيد راهو يعرف الماتريكس بتاع الكومبيتيشن، ستادير كو تختار دي كرايتيريا وتحطهم هكا في قاطع ومقطوع يكونوا هكا، وتختار انت روحك وين سولون دي معناها سولون حوايج سيانتيفيك، ستادير كو الحقيقه هي سيطول شرحها الحكايه، اما نجم او موان كان ما تحبش تعملها بطريقه برشا سيانتيفيك، نجم او موان هكاك يولي عندك ايدي جينيرال على العباد الكل اللي في المارشي، وهكاك كي واحد يجبد لك على كومبيتيتور معين تقول له نعرف البرودوي تاعو برشا باهي اما ما عندوش اللي عندي على خاطر كذا وكذا وكذا. Donc it helps you to understand better how you are positioning yourself in the market and your awareness of where you sit in relation to your competition. So it's like تعرف انت وين في المارشي، تعرف الكومبيتيتورز بتاعك شنو هو نقاط ضعفهم شنو هو نقاط قوتهم، هكاك تنجم حتى انت تحسن من البرودوي بتاعك ما فما حتى مشكل، وتنجم تعرف انه البرودوي اللي قدامك هذاك خير منك في حاجه وانت خير منه في حاجه، هكاك يولي عندك ايدي جينيرال على كل شيء معناها. من بعد فما اخر سلايد اللي هي في حاله انك باش تمشي يو ريز ماني معناها من انفستر ولا حاجه، ذا اسك اللي انت تقول له and I'm asking you for ما نعرفش 30 مليون 10 ملايين 5 ملايين ان شاء الله حتى 100,000 معناها، and I ask you for ما نعرفش 100 Tunisian dinar. So the purpose of this slide is to explain why you are seeking investment. This معناها واضح، معناها تعطيه explanation علاش انت تحب تاخذ فلوس and what you expect to achieve with that capital over a given period of time. Donc هو باش يعطيك المونطون هذاك يعرف انت شنية باش تعمل بهم الفلوس هذوكم. It's important for the investors to understand how this capital will create value in the form of product milestones, customers win and revenue growth. So بالفلوس هذوما
معناها it's very important للانفستور انه يعرف فلوسه وين ماشي، على خاطر انت بالطبيعه كاين في كومبيتيشن اكيد ينجموا هما يعطيوك فلوس من غير ايكويتي وينجموا يعطيوك فلوس باش ياخذوا معاك ايكويتي. دونك لازم زاده هما من حقهم انه يعرفوا الفلوس اللي هما باش يعطيوهم لك انت كيفاش باش تصرفهم وعلاش باش تصرفهم وين بالضبط باش تصرفهم وشنو هما لي زوبجيكتيف اللي باش يحاسبوك بها من بعد شهر ولا شهرين ولا ان شاء الله حتى عام. دونك الاسك اللي هما العباد الكل they raise money بيه سي كو يقولوا لهم حاجتنا بالفلوس هذوما على خاطرنا نحبوا we achieve this and this and this، نحبوا نزيدوا في الكاستمر بتاعنا، نحبوا نزيدوا في لي برودوي بتاعنا، نحبوا نعملوا بلاتفورم، نحبوا. دونك هذايا هو اخر سلايد اللي اون برينسيپ تحط فيها الاس. كيف نجم زاده كان انت ماشي في كونتكست نجم تزيد الجروث استراتيجي بتاعك، كيفاش باش تكبر الشركه بتاعك وكيفاش وعلاش باش تكبرها وشنو ما الفايلز والابروشز اللي انت تحب تستعملهم باش تكبر فيهم الشركه. كيما كنت نحكي لكم اسكو تحب تكبر الشركه اون طونك تكبر في النوم تاع الكاستمرز بتاعك والا تكبر في لي برودوي بتاعك والا تزيد في لي برودوي بتاعك والا تولي تعمل اي كوميرس والا كيفاش معناها علاش جاي تحب الفلوس والا تحب تمشي تحل في بلاد اخرى is like extended to other countries. نجم زاده تحط ماركتينغ اند سيل استراتيجي اللي انت تستعمل فيهم، وتنجم تحط الفاينانشال سلايد. اذا باش تمشي للانفستور بالطبيعه لازم يكون الفاينانشال ستاديز بتاعك كل حاضره، كيفاش باش تجيب الفلوس، اول حاجه الكوست قداش يتكلف لك كل برودوي، منين باش تجيب الفلوس، قداش صورت الفلوس كانت تبيع، اذا نقعدوا نبيعوا من هنا العام كذا كل نهار كذا عدد كذا ايتمز نجموا ندخلوا فلوس بالدرجه هذيك. دونك هذاك علاش انا نحب ناكل مونطون المعين هذاك ونجم نرجعه لك في 4 ولا 5 ولا 6 سنين بلاس تو الريفينيوز بتاعك باغ اكزومبل. دونك سا ديبون انت والكونتكست. دونك اللي نحب نزيد نقول ونأكد عليه سي كو اون برينسيپ راهو البيتش كيما الصلصال تنجم تلعبوا بيه كيما نتوما تحبوا، معناها سا ديبون انت والكونسيبت، سا ديبون انت وين ماشي، سا ديبون انت والوقت اللي عندك. سلايد راهو انت تتحكم فيهم، فما دي سلايد فوندامونتال ما ينجمش يصير بيتش من غيرهم كيما الانتروداكشن والبروبليم سوليوشن لو برودوي البزنس موديل ستادير الريفينيو موديل التيم الكومبيتيتيف ادفانتج زاده تنجم تزيدهم، الكومبيتيشن تنجم تزيدها. دونك فما دي سلايدز راهم فوندامونتال كيما انتروداكشن بروبلم سوليوشن البرودكتس التيم والبزنس والريفينيو ستريم، هذوكم راهم ما ينجمش يصير بيتش من غيرهم. دونك هذوكم سو سون دي فوندامونتال سلايدز يتحطوا في اي بيتش مهما كان الكونتكست، على خاطر اكيد بيتش معناها باش يتعرف بحاجه. دونك لازمني نعرفك انت شكون وانت علاش جاي والفكره منين جاتك وكيفاش باش تخدم وعلاش انت ومش غيرك وشكون التيم اللي يخدم عليه. دونك حاجه اكيده. اما لازمكم ديما تحضروا معناها اكثر ما كان سلايدز از ماكسيموم، على خاطر ساعات مش ساعات هو هذاك هو اللي يصير في لي كومبيتيشن يكون ساعات عندك 3 مينوت والا 5 مينوت بيتش، سا ديبون انت والكومبيتيشن. كل كومبيتيشن هي اش تختار فما عباد يختاروا 3 مينوت، فما عباد يقولوا لك 5 مينوت، لكن من بعد فما الكيستيون ريبونس. دونك الكيستيون ريبونس هذوكم باش يسالوكم على كل شيء هما اون جينيرال. دونك انت لازم تكون حاضر بالسلايدز بتاعك الكل، معناها كي هو يسالك على حاجه باغ اكزومبل في لي ديتاي تاع الفاينانشال ستادي تاعك، كان انت عندك فاينانشال ستادي لازم تكون سلايد حاضره. ينجم هو يسالك على الجروث استراتيجي بتاعك، يقول لك انت وين تشوف روحك بعد 5 سنين ولا 6 سنين ولا 10 سنين، لازم هذوكم يتسموا اتس ان باك اب سلايدز، لازم يكونوا حاضرين في البيتش في الكيستيون ريبونس. دونك هوني فما دي زيكزامبل اللي انتم تنجموا تشوفوهم، جوست يو كليك على الاير بي ان بي بيتش داك ولا على الاوبر، تو تشوفوا لي غران ستارت اب كيفاش عملوا بيتش. مي هذوما راهم لي غران ستارت اب هذوما عملوا البيتش اللي باش تلقاوه كيفاش هما they raise money، معناها انتم باش تلقاوهم ديجا في فيز ادفانس فيز، على خاطر هذوما لي بيتش اللي هما خذاو بهم برشا فلوس، معناها كي بيتشيو بهم خذاو برشا فلوس. دونك الاكثريه باش تلقاوهم برشا ادفانس علينا، بون على خاطر هما وقت عندهم بريود يخدموا هكا they raise small amounts ومن بعد هذوكم كيفاش خذاو الفلوس. وتنجموا هكا تشوفوا برشا دي تيب تاع بيتش، معناها كيفاش كل واحد يبريزونتي، كيفاش كل واحد على شنو يركز،
ça dépend انت وعلاش على شنو تحب تركز والبيربس والاوبجيكتيف بتاعك من البيتشنج اللي انت قاعد تعمل فيه. دونك اذا انت you want to raise money اكيد لازمك تحكي على قداش المارشي هذايا ينجم يجيب فلوس، قداش فما ثغره في المارشي انت تنجم تعبيها، قداش انت ديجا كي بديت تخدم فما عباد عطاوك attraction وبداو فما early adopters والريق هذاك الكل. دونك باش الانفسترز يعطيو فيك ثقه ويعطيو فلوس. كان انت ماشي تبيتشي في كومبيتيسيون عاديه معناها جوست هكا فما دي كومبيتيسيون تاع لي ستوديون باغ اكزومبل، اذا انت ما بديتش في البروجي بتاعك ما فما حتى مشكل، جوست تعمل السلايدز اللي انت تنجم تعملهم والسلايدز اللي متوفرين المعلومات عندك باش تعملهم. دونك هذاك جو بونس اش حبيت نقول. بون تو نتذكر حوايج اكيد باللي كيستيون بتاعكم من بعد. توا فما اور اسك اللي هو الاسك تاع اليكم اللي احنا باش نسالوكم من بعد البريزونطاسيون هذا الكل. دونك اور اسك انه باش تعملوا 9 ديابو. ديابو الاول كيما قلنا تحطوا اللوجو بتاعكم، تحط اي حاجه عندك على الشركه بتاعك ولا البرودوي ولا ليدي ولا اي حاجه، تحط لوجو، تحط تصويره تشبه، تحط حاجه انسبيريشن تنجم تحكي عليها، تحط البروبليم في الديابو الثاني، تحط سوليوشن في الديابو الثالثه، تحط المارشي، تحط الريفينيو، تحط لي كونكورون تاعك، تحط ليكيب، تحط لي شيفر كلي دو فوتر انتربريز. كان ما عندكش حاجه عاديه تنجم كيما قلنا تحط انه انت you want to achieve this number by 2020 ولا 2021 ولا 2020 ما عادش 2021 ولا 2022 وتحط لي كونتاكت بتاعك في الاخر. دونك هذايا اول اسك اللي احنا اون برينسيپ نتوما باش بتشيوه ل 30 جو بونس دو بريفيرونس. كيما قال محمد زيد انا نزيد ونعاود ناكد انه راكم you should to create a story، لازمكم تعملوا ستوري باش تربطوا ما بين السلايدز هذوما الكل، سي تجذبوا اكثر انتباه للعبد، العبد يولي يركز معاكم اكثر في الجوري. دونك انك تحاول تخلق حكايه حاجه باهيه برشا. دونك تبدا البروبليم، تقول البروبليم نعرفش باغ اكزومبل، تحط تصويره، تحط نومبر، تحط حكايه بيرسونيل صارت لك. دونك تحكي لنا البيتش كله بحكايه مسترسله ومربوطه ببعضها، ويكون كيما قال محمد في السلايد ما فماش برشا كتيبه، دو بريفيرونس باقل كتيبه اما باكثر من بعد في الستوري بتاعك وانت تحكي. كيما قال محمد في لي تكنيك، حتى كي تقف قدام الجوري راهو عمرك ما يكون راسك كله داير للبريزونطاسيون للباوربوينت، هذيك اون برينسيپ تكون حافظهم عن ظهر قلب، معناها توا نعرف السلايد عندي هذايا، توا عندي هذايا، توا عندي هذايا. دونك جوست هكا تغفل باش تتفكر ما فيها بيس ولا باش تشوف اسكو تبدلت السلايدز ولا لا، اما باش تبريزونتي انت تغزر السلايد رايك من اخيب ما ينجم يكون. دونك هذا اور اسك وهذا الباغام اللي جو بونس مهدي باش يحكي لكم عليه شويه الباغام، ومن بعد نجم نمشيو لي كيستيون. مهدي لا لحظة برك. ميرسي جينان. تكمل انت تحط كمل انت تعمل تحط الاكران. اي باهي. ما عرفتش كان تنجم تكبر شوية ولا لا ولا ما عرفتش. نجم نكبر اكيد. تجيب تعمل ليغ من الفوق، تعمل ليغ en fait تولي بلان اكران، ريتها من الفوق، ريتها على اليمين. اي Très bien, merci beaucoup. Ben, merci beaucoup Jinan, merci beaucoup Mohamed Mounji à la présentation. J'espère que c'était clair les incubés le col. اليوم احنا en fait je نطلبوا منكم معناتها une petite présentation, c'était un petit exercice pour vous pour comprendre un peu le projet نتاعكم أكثر déjà, pour comprendre le projet نتاعكم أكثر. نعرفوا الموتيفاسيون نتاعكم. Est-ce que vous avez pris en considération les points qu'on a abordés aujourd'hui dans le pitch? C'est vrai que c'est très compliqué de présenter un projet en 3 minutes, mais c'est ça l'objectif de cet exercice. C'est un test pour vous, Luma, pour voilà, assurer demain, vous aurez des compétitions avec plusieurs entrepreneurs. Donc le jury est de plusieurs personnes, donc vous devez voilà être le plus
rapide possible et le plus dynamique possible pour parler de votre projet. Donc, avec Alex, un exercice, c'est un exercice très important pour un entrepreneur. Donc, vous devez apprendre à pitcher de toutes les manières, avec des personnes, les hommes plus ou moins techniquement, عباد اللي هما ينجموا يكونوا juste au client نتاعكم. Donc, il y a plusieurs types de personnes. اليوم le pitch نتاعنا c'est pour une compétition. Donc, si je تعدل البارتي اللي بعدها جينات الباج اللي بعدها je présente le barème اللي اخترناه احنا avec le jury نتاعنا. C'est que ça sera pour la présentation. Déjà, Jinéne, il a dit c'est quoi les diapos. On a besoin de 9 diapos. Donc, en 3 minutes, les hommes prenez en considération les points le problème existant. Donc, je aura le problème existant. On va noter sur 10 points. Les solutions sera une note sur 20 points. Le marché, ça sera sur 10 points. Le marché, le revenu et les concurrents, ça sera sur 10 points. L'équipe, traction ou le contact sera sur 10 points. Présentation globale, l'image, puisque c'est en ligne, on va prendre aussi en considération la présentation et la qualité de la présentation dans le PowerPoint. On va le pitch technique, comment vous avez pitché, le technique comme dans le pitch. Et finalement, la performance sur 10 points, liée à la performance, la période qui est l'incubation, comment vous avez rendu votre travail et toujours à l'écoute de nos formations. Voilà. Et le barème. Après la présentation, on a 3 minutes. En tout, on aura 10 minutes ensemble le jour de le 29, le 30 octobre plutôt. Donc, vous pouvez choisir un créneau via le lien. Mail, je suis comme dans 4 minutes. Suis les détails, le col. Mais vous pouvez, choisir un créneau pour vendredi via ce lien. Donc, il est comme You Can Book Me. Donc, choisissez un. وحاولوا معناتها بربي قبل ما تدخلوا خاطر c'est un critère on va noter معناتها sur ce point c'est que de bien tester la caméra la présentation نتاعكم الميكرو ما ثماش حس معناتها on va travailler en 10 minutes كل شيء donc لازمكم تبداو حاضرين 10 minutes en avance في اللي باش نبعثوه لكم تدخلوا تستيو c'est un critère اللي هو باش يكون معناتها un critère très important pour voir la professionnalisme d'une personne. Le jour d'un pitch, d'une compétition, on doit être le plus possible professionnel. Alors, c'est notre première image. Imagine, واحد يجي نعرفش أنا devant un jury ولا حكاية في البيتش يجي مقهر ولا يجي حال الشميز نتاعو وهكا معناتها c'est voilà, c'est l'image l'image اللي باش تعطيوها le jury هي l'image الاولى كيفاش تدخلوا نتوما. Donc vous devez travailler sur ça, vous devez être bien organisé et tester en avance pour ne pas avoir des surprises. Voilà, j'espère que j'étais clair. Mais si vous avez des questions, voilà. juste بربي est-ce que c'est possible تعاودوا تبعثوا لنا ميل فيه البرامج وكل شيء خاطر انا ما ظهرليش برشا انا بعثت ميل باش يوصل لكم dans 1 minute 30 بالضبط. داكور مرتو شوفها لتو معناتها يوصل تو بعد البريزنتاسيون بالضبط. فيه اللين اللي فيه اللي باش تعملوا به اللي باش تعملوا فيه البوكينغ نتاع ريزيرفي البلاصه اللي الكرونو فيه اللي باش الكرونو اللي باش نعملوه وفيه البريزنتاسيون هذه كامله en PDF donc تلقاو فيها كل شيء وفيهم لي ديابو فيه لي ديابو à faire les 9 diapos à faire. Donc انتوما voilà عندكم كل شيء par mail تلقاو لي ديتاي الكل par mail. Bon après la vidéo تاع البريزنتاسيون ما نعرفش كان ناخذ نبعثوها فيه صح le temps de télécharger le temps de نبعثوها ça va prendre un peu de temps mais je vais essayer de faire ce soir mais voilà c'est pas toujours évident. D'accord, merci. YouTube ياخذ برشا وقت. Donc voilà. Merci.
Ben, je t'en prie. شكون عنده أسئلة واحدة أخرين؟ شكون عنده سؤال؟ عندي une petite question عشان إذا كان جاوبني عليها مهدي وإلا جيان. بالنسبة للpositionnement دونك حكيت عليها في plusieurs slides مثلا في السوليسيون لازمك تحكي على الpositionnement نتاعك par rapport les concurrents في l'avantage concurrentiel بتاعتك باش تحكي عليها في الcompetition باش تحكي عليها. est-ce que معناها on va éviter la répétition والا معناها فما حاجة في كل مرة باش تحكي عليها أبا؟ أنا je vais سامحني كل tu me permets je réponds أنا. En fait Oui, كيما قال محمد منجي وجنان هو راهو c'est une histoire أنت tu vas rencontrer tu vas ça dépend أنت شنو باش تحضر معناتها c'est une histoire à raconter بالطبيعة tu vas valoriser ton produit معناتها راك كي باش تحكي على les concurrents تاعك tu vas parler على الكونكورون تاعك مش باش تحكي لنا عليهم شنو ما يعملوا tu vas dire directement la différence معناتها voilà tu sais qu'il y a des concurrents tu dois mentionner ça tu dois savoir اللي عرفت étude de marché خاطر كان un produit ما فيش des concurrents soit la personne معناتها génie على الاخر soit elle est très con donc il y a deux choses معناتها voilà donc exemple comme par exemple هذاك exemple تاع الكونكورون معناتها solution في اي حاجه donc انتم ديما ça va dépendre معناتها من الفاسون نتاعكم de présenter ou les conseils اللي عطاوكم اليوم les formateurs toi vous allez adapter le pitch نتاعكم d'une manière qui doit être claire pour présenter le projet en général, le problème, la solution, le marché. Voilà, il a compris le marché, il a compris ses objectifs. On bat l'ASK, par exemple, on ne va pas aujourd'hui parler de ASK. Thomas, c'est juste l'ASK. Vous n'allez pas chercher de l'argent pour ce pitch-là. Vous allez juste présenter pour passer aux deuxième partie de l'incubation. Donc ça va dépendre de type de pitch là ساعات un type de pitch عباد يحكيو كان على الفلوس على شنو يلوج ولا qu'est-ce qu'il va apporter chaque personne il a son style وكل معرفش معناتها راهو سي البيتش سي فريمون معناتها حاجه très vaste ou très simple en même temps en tout cas c'est un feeling معناتها نتصور اليوم انتم معناتها لازمكم vous devez essayer de mettre en place les techniques de pitch اللي حكينا عليهم منجي قبيله وبالطبيعه adapter un peu à votre personnalité et à votre projet خاطر لازمنا نحبوا العبد اللي يحكي نحسوا رواحنا معناتها اللي باش يحكي عبد qui nous donne un peu de rêve qui nous donne un peu de معناتها عبد optimiste qui va nous donner de l'espoir هذاك الهدف نتاعنا معناتها جريت شوف لازمك tu l'impressionnes مش تحكي d'une manière هكايا مونوتون ما غير ما تشاهينا باش نسمعوا du coup les gens معناتها vont dire ouais voilà باش يصرحوا donc voilà essayez d'être le plus créatif possible de montrer que vous avez confiance en vous en votre projet après معناتها بعد البيتش déjà ثم les questions donc ما تخافوش هذا حاجات مش واضحين برك جوست مهدي حاجه اخرى ريبونس على الكيستيون ما نعرفش شكون اللي سالت الكيستيون الحقيقه مي ان فيت انت باش تقول على الكومبيتيتورز تاعك كان في السلايد تاع الكومبيتيسيون مي انا كي قلت لك باغ اكزومبل في الكومبيتيتيف ادفانتج علاش تخمم انك تقولهم هذيك جوست معناها راهو كيستيون انت باش تسال روحك لا اكثر لا اقل باش انت معناها اتس برين ستورمينغ لا اكثر لا اقل فهمت معناها باغ اكزومبل باش انت تخمم بالحق تقول انا شنو عندي في البرودوي تاعي خير من غيري اما مش في كل سلايد تقعد تقول لهم راهو انا بالحق عندي هذا خير انا عندي هذا خير ولا في سوليسيون انت باش تحكي عليها كيما ما انت تشوفها دونك احنا نقدموا سوليسيون هكا وهكا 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 هذايا البرودوي تاعنا والسيرفيس تاعنا هذايا المارشي هذايا لوبورتونيتي اللي احنا نشوفوا فيها هكا كيفاش احنا باش نجيبوا فلوس كان عندك تراكشن تنجم تحكي على تراكشن احنا التيم اللي نخدموا في اليدي هذايا ولا تحكي انا جاتني الفكره من كذا كذا احنا النجم هذايا مش تسميه حتى unfair ولا competitive advantage سلايد تنجم تقول like why we are special for example على خاطر عندنا
هذوما الكومبيتيتورز بتاعنا. راهي الكومبيتيشن تنجم تكون ديريكت وانديريكت. ينجم يكون باغ اكزومبل انت بالحق ما عندك حتى كومبيتيتور ديريكتومون، مي عندك a lot of other competitors indirectement. دونك تقولوا هذوما هما الكومبيتيتورز بتاعنا. دونك هذاك راهو جوست كيستيون باش انا نسهل لكم شويه كيفاش تخمم. معناها سي اتس لايك كيما سؤال تقعد انت تسال فيه باش تلقى الاجابه. عرفت؟ ما نعرفش اسكو توا اوضح والا لا. دو بريفيرونس تجاوب شيء جيني واضحة بين الفكرة. هكا. سي جينيال. دوري افيك بليزير. والله ماذا بيا كي تسالوا اسئله اخرى، راهو هكاك بالعكس هكاك تنجموا انتوما تفهموا خير، ونجموا نجم معناها يسهل عليكم. كان فما اي حاجه زدتوا ما فهمتوهاش نعرفش. دونك جو بونس لي نسرين تحب تسال جو بونس. اي عسلامة نشكرك. نحب نسأل معناها اسكو البيتش نتاعنا باش يكون ديبون من الديابو اللي باش نعملوهم هكاكا ولا؟ دونك باش نبداو نبيتشو ميم طون باش نعديو لي ديابو. اي وي وي ميرسي. ريان. بديني جوست نحب نعمل ريمارك اخرى. شو هما الترتيب بتاع سلايد، حتى اللي حطهم مهدي لهنا هما اون برانسيب يكونوا سلايدز الاولانيين هذوك هما ترتيبهم. معناها introduction problem solution سيرفيس والا البرودوي اللي انت تقدم فيه. من بعد تنجم معناها سا ديبون انت والحكايه اللي باش تحكيها. اسكو انت تحب تقدم الريفينيو ستريم على المارشي، تحب تحط المارشي معناها فما قداش هما الاربعه الاولانيين. دونك الاولى الثانيه الثالثه الاربعه الاولانيين جو بونس لوجيك معناها ترتيبهم ما ينجموش يتبدلوا. دونك الانتروداكشن منين انطلقت الحل اللي جاك والبرودوي ولا السيرفيس اللي انت تقدم فيه للناس. من بعد تنجم تزيد لوبورتونيتي على معناها تقدم المارشي على الاوبورتونيتي والا البزنس ستريم على الريفينيو ستريم على التيم والا يور كومبيتيتيف ادفانتج على الكومبيتيشن. دونك الاخرين ينجموا يتاقلموا على الحكايه اللي انت تحب تحكيها. معناها باغ اكزومبل انت وصلت للسولوشن بتاعك، تنجم من بعد تقول السوليسيون هذايا انا عملت الريسيرش بتاعي في الماركت لقيت الاندستري اللي باش نخدم فيه هكا وهكا وهكا، هذايا لوبورتونيتي وهكا احنا نمشي نجيبوا فلوس. باغ اكزومبل ينجم الترتيب اللي انا عملته يمشي معاكم، ينجم انت الترتيب اللي انا عملته ما معناها من بعد ما وصلت للبرودوي والا السيرفيس تحب باغ اكزومبل ما نعرفش تقول علاش السيرفيس بتاعك في معناها الكومبيتيتيف ادفانتج باش ما ندخلوش بعضنا مره اخرى. دونك الكومبيتيتيف ادفانتج بتاعك والا واي وي ار يونيك. من بعد تحط الكومبيتيسيون، من بعد تقول والمارشي. وباش نزيد ناكد لك الحكايه سيكو انا عملت لي زيتود بتاعي على المارشي ولقيت المارشي هكا وهكا وهكا ولقيت فما اوبورتونيتي هكا. من بعد في الاخر تحط التيب باغ اكزومبل معناها زاد البيتش والا الترتيب السلايدز في حد ذاتهم ينجم زاد انت تحطه يتاقلم مع الستوري اللي انت تحب تحكيها. معناها الترتيب حتى للبرودوي والسيرفيس هذاك سي ليجيتيم. وهكاك كيفاش العبد باش يبدا يركز معاك ويمشي في الثنيه، على خاطر العبد اللي انت راك باش تحكي معاه اول مره مش هو في لي كومبيتيسيون اول مره باش يشوفك باش يسمع بيك باش يسمع على الحكايه. دونك لازمك تحطوا على الثنيه الصحيحه على الاول تاع هاو انا شكون، هذا اللوجو بتاعي، هذا البروبليم اللي انا شفته، هذه سوليسيون، هذا البرودوي والسيرفيس. من بعد تنجم انت تمشكي كيما انت تحب. دونك في اللي نوف الديابو زاد اللي حطهم مهدي بون هما اسمه هما ديابو برشا لوجيك. دونك في اللي نوف الديابو زاد معناها انا نشوفهم لوجيك. كاين نتوما ظهروا لكم باش تبدلوهم من بعد باغ اكزومبل من بعد بون ما تنجموش تبدلوهم برشا الحقيقه يدوم خاطر المارشي ريفينيو دي كونكيرون بي. دونك في لي ديابو à partir من ديابو 5 تنجموا من ديابو 5 ل 9 ماشكين ما بيناتهم تبدل واحده بواحده ولا تقدم واحده ولا توخر بواحده. دونك حاجه عاديه. اما اون جينيرال زاد حتى كي باش تمشي باغ اكزومبل في كومبيتيسيون ولا اي كونسيبت انت ماشي تعمل فيه البيتش بتاعك راهو انت ايش تحب تزيد واش تحب تنقص وانت كل سلايد وين تحب تحطها
هذاك زاد يرجع للكونسيبت اللي انت ماشي فيه، وعلى انت كي ماشي للكونسيبت هذاك ولا ماشي تبيتشي في البلاصه هذيك شنو هو لوبجيكتيف وشنو هو تحب تحط العباد في مخاخهم كي انت تكمل البيتش. معناها انت ماشي لازمك تحدد الغايه بتاعك وتحدد الهدف بتاعك ومن بعد تستعمل البيتش از وسيله. معناها وهوني نرجع للمقوله الشهيره بتاع الغايه تبرر الوسيله. معناها انا ماشي نبيتشي باش ناخذ فلوس باغ اكزومبل، ولا انا ماشي نبيتشي باش نعرف العباد بالبرودوي بتاعي. دونك انا باش نحط اكثر حاجه الانرجي بتاعي وتركيزي وحكايتي كلها قداش البرودوي بتاعي محلاه. باغ اكزومبل انا ماشي نبيتشي على خاطر الفلوس، دونك سلايدز بتاعي وتركيزي واش نحب نحط له في مخه الراجل ولا المراه ولا الجوري اللي انا باش نبيتشي قدامهم سيكو قداش فما اوبورتونيتي في المارشي وقداش نجموا نصوروا فلوس. دونك ما نعرفش اذا الفكره وصلت لكم ولا لا. وي ميرسي عايشة. سي بون اي عايشك. Juste une remarque على الحكايه اللي قالتها جنان. Alors pour ce pitch vous devez maintenant respecter les 9 diapos. L'ordre de 9 diapos. اوكي نهدفها. وليد لناس juste en fait هي عندها حق في الرمارك نتاعها راهو. سامحني وليد juste دقيقه. En fait juste انا معناتها l'idée c'est que voilà c'est un exercice راهو معناتها pour nous le pitch l'exercice هذا c'est un exercice. On a défini les règles de jeu. On doit aller dans un jeu. Dans un jeu, il définit aussi les règles de jeu. Donc, on doit s'adapter. Un entrepreneur, il doit s'adapter aux règles de jeu mises en place. Voilà. Inès ou Walid, qui ont terre de parole, vas-y. Oui, عسلامة. Justement, حبيت نحكي على 9 ديابو. ما نعرفش نشوف انا بالنسبه لي انا سوليسيون باش تكون بيان اليستري ماذا بيا نعملها في 3 ديابو. سينو باش تكون ناقصه معناتها يمكن فوالا. دونك شنو نجم نعمل؟ لازمك تدابت خاطر كيما قال محمد منجي قبيله قال راهو مش باش تعملوا برشا، مش باش تكتبوا برشا حاجات في مش باش تاخذوا وقتكم معناتها. il faut être dynamique. Il faut attirer l'attention. Tu peux mettre 3 photos, solution تاعك 3 solutions. معناتها عندك 3 points. Par exemple, solution تاعك tu dois adapter solution تاعك في diapo برك. Il faut pas dépasser un. Je peux les charger هكاك. Non non. Vous devez trouver معناتها la façon. Et en fait بعد باش نزيدوا نخدموا عليه البيتش. Bon pour cette fois-ci معناتها عندناش أكثر وقت. أما نجم نوريك des exemples معناتها بتاع des pitch. حتى ليزومبل تاعنا احنا في البروجي نتاعنا اللي هو تري كومبليكي في برشا حاجات مي اون سادابت وتلقى سوليسيون. لازمك تلقى حل باش تحط ديابو برك. فهمتك. اوكي. فوالا دير باغ اكزومبل نعرفش انا عندي ابليكاسيون موبيل باغ اكزومبل تحط 3 فوتو تاع الابليكاسيون تقول سوليسيون فوالا لا سوليسيون تاعي ما نعرفش انا تاكسي في اكزومبل تاع تاكسي. Une personne qui cherche à partir chez lui à minuit, il trouve pas de taxi, tac, il ouvre l'application, il ouvre son portable, il trouve l'application, tac, il sélectionne, il met sa position, le taxi arrive, il يطلع في التاكسي, il paye, le chauffeur est payé. C'est la solution. Tu dois في السوليسيون تاعك حتى كان انت البروجي نتاعك كومبليكي على الاخر tu dois pas le présenter la complexité. Tu montres le truc اللي عبد حاجه جولي حاجه بيه باش يسمعوا. Donc tu vas adapter même la solution تاعك. Tu vas pas présenter toute la solution. Tu vas présenter la chose la plus importante de ta solution ولا la chose la plus séduisante. على خاطر عبد اللي قدامك ينجم يكون حاجته بان impact social. احنا par exemple comme تاعنا pour nous séduire il faut mettre en valeur l'impact social. نجم عبد واحد اخر يكون معناتها il s'en fout de l'impact social, il a besoin de l'argent, tu lui présentes la solution qui apporte معناتها l'argent d'une autre manière. Donc ça va dépendre من العبد اللي tu vas présenter قدامه la solution معناتها باش تكون لازم تكون معناتها واضحه. خاطر كنت تقعد تحكي لي برشا باش نضيع الفكره نتاع السوليسيون مش نفهمك زاده. نحاول نخدموا عليها هذاك واضح. Voilà. Ok, merci. Je t'en prie.
Non, je tiens comme d'autres questions. N'hésitez pas. بربي جوست نحب نثبت مهدي مارشي معناها الكليون متاعنا السيبل وكل شيء اللي باش نحطوه حاطين 4 5 6 المارشي هو لو مارشي فيه لو كليون سيبل وفيه لو مارشي en général. ما نعرفش انا ان برودوي اوكي معناتها نجم نقول راح نكمل الاكزامبل تاع الابليكاسيون تاع التاكسي. يكون بار اكزومبل لو مارشي نتاعك شكون؟ لو مارشي اللي هما التوانسه بار اكزومبل اللي عباد اللي ياخذ تاكسيات. دونك تحسبهم تعمل ريشيرش انت قداش من تونسي ياخذ في التاكسيات. بهذا المارشي كامل اون جينيرال ابوبري عادش نقولوا مليون. en même temps من المليون هذوكم شكون اللي عنده ابليكاسيون باش يصب وشكون من العباد هذوكم ينجم يخلص بار كارت. دونك انت فينالمون لو مارشي نتاعك من المليون هذوكم فينالمون نجم يكون 300,000 برك. لو 300,000 هذوكم قداش باش يدخلوا لك فلوس خاطر tu dois présenter dans le marché combien tu vas gagner par dollar. تنجم تقول انت راني je peux arriver à gagner 300,000 dollars si j'arrive par exemple à avoir le marché نتاعي تاع تونس اللي هو 300,000 personnes ياخذوا تاكسي اللي هو par exemple نقولوا في العام باش يخلص دينار نقولوا احنا. دونك انت tu peux avoir gagné minimum 300,000 dollars على خاطر من 300,000 تونسيان هذوكم كل واحد كيما نقولوا خلص دولار على عام كامل. فهمت؟ دو دير ديجا في المارشي لو مارشي شنو تقولوا ديجا السورس نتاعكم دو source d'information pas avec plusieurs chiffres mais vous devez donner des chiffres وتقولوا شنو تربحوا فلوس في المارشي نتاعكم. قداش فيه فلوس في المارشي نتاعكم؟ قداش فيه 300,000 دينار دو gain فيه 1 مليون دينار 1 مليون دولار. قداش فيه هذاك كيما on peut mesurer un marché قداش فيه فلوس. اوكي ميرسي. Voilà. عرفت كان عندكم d'autres questions. En fait, c'est un exercice très important, le pitch, معناتها c'est un exercice اللي هو برسمي معناتها مهم على الآخر. باهي طاهر قال اسكو تنجموش تفسروا الديابو نيميرو 5. pour le diapo 5 ما نعرفش راهو لي فورماتور زاد تنجم تاخذ البارول. ما نعرفش كان تحبوا الريفنو معناها ديابو 5 اه معناه انت كيفاش باش تربح الفلوس من الفونت ديريكت عندك برسنتاج على السيرفيس بالشيكات كريديات الميثود اللي كيفاش باش تجيك الفلوس كيفاش باش تدخل بيبليسيتي حاجات هكاكا. exactement t'as bien répondu. كيفاش تربح فلوس ريفينيو موديل ديجا في البيزنس موديل كانفا اللي عمل بيزنس موديل كانفا il peut trouver cette solution. خاطر فما يا اما سيرفيس ديريكت باش تدخل ديريكت يا اما باغ فاسيليتي هذاك كيفاش انت باش تحط بالضبط حتى كي تطلب فلوس يسألوك عليها الحكاية. oui bah, très belle question يعطيك صح. كيف تساوي الفلوس موني باش اي تبيع هما اي يسألوك انا على خاطر عملت مع شو اسمها عطونا حتى كيفاش معني اسكو انت باش تدخل من بشيكات ليكيد باش تعمل كيفاش بالضبط معني حتى كي يعطوك قروضات يحبوا لي ديتاي بالضبط كيفاش باش تدخل ببليسيتي فهمت كل ما تعطيهم اكثر سورتو على الفلوس يسهل لهم في البزنس بلان. exactement. ou bien comment être payé. comment être payé معناتها مش les activités. les activités déjà باش تحكي عليهم في السوليسيون déjà بتقول على les activités. en fait comment معناتها كيفاش باش تربح فلوس شنو كيفاش باش تاخذ فلوس. تنجم تحكي تقول ما نعرفش انا بالكوميسيون كان عندك باش تبيع دي برودوي كوميسيون والا ما نعرفش انا بلي فورماسيون باش تقول راني معناتها فورماسيون بيونت ولا ابونمون كيما نتفليكس ابونمون. فوالا شكون عنده دوت كيستيون.
Mais de toute façon, on a dépassé le temps نتاعنا. Inch'Allah, on était clair. Je remercie énormément les deux formateurs نتاعنا اليوم. Merci beaucoup. La formation était bien claire. J'ai trop aimé la formation. Inch'Allah, انتم زاد حبيتوا الفورماسيون. أي محلاها واضحة على الآخر معناها. Merci beaucoup. De rien, avec plaisir. participation. وبون ساعة شانس. إن شاء الله فادتكم. تفضل سامحك قصت عليك. نقول لهم بون شانس ان شاء الله بور ميرسي عايشك. وعطيو الماكسيموم معناتها بالحق. حتى ما تبخلوش على رواحكم خاطر هي اباغ معناتها واحد يربح ولا لا معناتها تجربة باش تكون قوية برشا وباش تعاونكم معناتها في حياتكم معناتها. فوالا. ميرسي بوكو. ويعطيكم الصحة. ميرسي يعطيكم الصحة. احنا فرحانين باللمة نتاعنا ديجا اليوم اخر فورماسيون في البيريود تاع البري انكوباسيون. Je remercie les formateurs الكل اللي يعطيهم الصحة اللي هما ils ont travaillé d'une manière bénévole ou ils ont travaillé d'une manière très professionnelle معناتها أنا j'ai trop aimé la qualité نتاع les formations الكل الحق معناتها برسمي معناتها عملنا des formations sur plusieurs points و je les remercie. Oui, merci beaucoup. إن شاء الله كيما نقولوا ce n'est que le début توا نتاع الفورماسيون تاعنا وإن شاء الله تشوفوا ما خير منها في البériode اللي جاية. Et voilà, je vous souhaite une agréable soirée et Inch'Allah à très bientôt. Merci عايشك. على خير الناس الكل. Essayez de bien réserver votre créneau من توا pour cela nous aide un peu pour l'organisation. D'accord. ميرسي يعطيكم الصحة على لي فورماسيون اللي عملناهم الكل. ميرسي. ميرسي الناس الكل وتصبح على خير. على خير. على خير.